وهكذا كنكونوا وجدنا تاكوس منزلي عنده مذاق ديال التاكوس ديال les snacks اولا كاع يكون اكثر في البنه، وبالصحه والراحه. سلام، اليوم غادي نخدموا مع بعضياتنا واحد الوصفة ديال التاكوس ساهله بزاف، مكونات بسيطة ومتوفره في كل دار. يلا باش نبداو. اول حاجة غادي نبداو بها هي البصله، غادي نشلطوها على الطول. غادي نديرها في المقله، غادي نزيد عليها كفته، زيت العود، هنا اللي موجود عندكم كاين زيت العود ديروه، ما كاينش زيت المائدة ديروه. وفي التوابل عندنا الملحة، marinade ديال الكفتة، وهاد ال marinade كتبقى اختيارية، اللي عنده يديرها اللي ما عندوش ما يديرهاش. انا هنايا في عوض ما ندير الثومه صاينه درت الثومه مطحونه، زدت شوية ديال الثومه ديال عفوا البصله مطحونه. عندنا البزار، الخرقوم، الكمون، سكينجبير والتحميره، وطبعا الورقة ديال سيدنا موسى. غادي نديها فوق العافية حتى تشحر ونعاود نرجع. باش نصاوب la crème fromagère خديت فرماج احمر، خديت الموتزاريلا، الملحة والبزار، fromage sandwich، وفي الاخير غادي نزيدو la crème fraîche ديال الطياب. وغادي نردها باش تطيب. غادي خصني الفرماج كامل يذوب ونعاود نرجع عندكم. La sauce fromagère ملي طابت راه كتكون بحال هكذا. دابا غادي ندوزو باش نعمرو les tacos ديالنا. Alors خديت الورقة ديال التاكوس، غادي ندير فيها sauce barbecue، غادي ندير شوية ديال الفريت، غادي نفرش الكفتة، يا رب. غادي ندير شوية ديال الفرماج احمر مع موتزاريلا اللي شاط ليا قبيلاتي، شاط ليا داكشي علاش زدتو هنايا، كيبقى اختياري اللي بغيتو ديروه. La sauce fromagère حتى هي راه كتزيد واحد المذاق خطير. كنزيد شي شوية ديال les frites وكنسد، ندير لي بحال هكا، كنطوي الجهة الاولى، نطوي الجهة الثانية، كنحاول نخشي شي شوية من هاد البلاصة ونسد عاوتاني الجهة الاخرى نفس الطريقة، كنخشي شي شوية وكنسد، وهكذا كيكون وجد لينا تاكوس. غادي نحطو في المقله بنفس الطريقة، غادي نعمر التاكوس الثاني ونديهم باش يطيبوا. Alors كما الاول غادي ندير la sauce barbecue، غادي ندهن la pâte كاملة بنفس الطريقة، غندير كمية ديال الفريت، غادي نزيد الكفتة، هنا راه كلما نسمتو الكفتة كلما المذاق ديالها كيجي زوين. هكذا الفرماج، la sauce fromagère، نزيد عاود بنفس الطريقة شوية ديال الفريت من الفوق. وغادي نجمع بحال هكذا، نطوي ونتكي شويه، نطوي ونتكي شويه. من هنا نطوي، نحاول عاوتاني ندخل من هنا ونطوي. ردوا بالكم باش ما تتقبلكمش الورقه. Alors درتهم في هاد المقله، راها مقلة عاديه، باش ما تعكزوش تبان لكم ديك المقله ديال الشوا تقولوا ما عندناش المقله باش نصاوبوا الطاكوس. راه كلشي متوفر في الدار. Du coup غادي نخليهم حتى يتحمروا ونحاول نقلبهم. ها هو راه تحمر، غادي نقلبهم من الجهة الاخرى باش la pâte راه déjà كتكون طايبه نص طايبه، خصها غير تتحمر شي شويه. وبهكذا كنكونوا وجدنا تاكوس منزلي عنده مذاق ديال التاكوس ديال les snacks ولا كاع يكون اكثر في البنه، وبالصحه والراحة. وهذه كانت الوصفة ديال اليوم، وصفه ديال تاكوس منزلي، المذاق ديالو بنين. كنتمناها تكون عجبتكم، ما تبخلوش علينا بالضغط على زر j'aime، abonner، partage، commentaire. حتى نتلاقاو ان شاء الله.